الو الو، hi baby، كيفك حياتي؟ تمام تمام، انا good حبيبي good. شو الاخبار؟ شو بخصوصهم امبارح ما حكيتيني ولا سالتي عني ولا بعتي لي message ولا شيء من هالنوع؟ ليه هيك عم بيصير معك؟ اه والله؟ طب ليك يا حبيبي، انا الليلة عازمكم على السهرة انت والصبايا. ايه، لانه الليلة في خبرية كثير مهمة بدها تصير هون بال club. ايه لا، ما بدك قبل ما خبرك اياها بدي اياك تمسكي اعصابك منيح منيح منيح. ليه؟ لانه الليلة محسوبك هو رح يكون على المسرح، وهو رح يكون عم بغني، وهو رح يكون مولعه. طيب وانا كمان ما فيني كفي نهاري الا اذا شربت نسكافيه. لا بقول لك اليوم جاي على الشغل، اخذ اجازه. انت بنهاري انا لازم اشرب نسكافيه، عندي كتابه، عندي تفكير، عندي رؤية، عندي خيال، وعندي كمان ممثلة ونجمه مهمة. خلص انت وياها. بدي اعرف احكي مع حسام. ايه حبيبي، لا ايه مستحيل مستحيل baby. خلص حسامو بعدين بحكي معك. bye bye. معقولة عم تتخانقوا على نسكافيه؟ هي علينا، حتى في النسكافيه مالي حظ. المهم هلا حسام عازمنا على سهرة اليوم وهو رح يغني. حلو. ايه هلا سمعتك عم تقولي مستحيل و impossible. هلا شو بدك فيني انا شو عم بقول؟ انا حابة اعمل له اياها هيك surprise. يعني القصة مقلب هيك شيء. نور، فيني اعزم وسام؟ طبعا طبعا. لا قصدي يمكن قلنا ما يكون في قلنا اماكن. معقول نور؟ يعني هلا وقفت على وسام؟ انا رايحة احكي معه، اساسا يمكن يكون مشغول. اسمعي، انا طالعه البس ورايحه على الشغل، ما بتخليها تفلت من بين عيونك، فهمانه؟ خلص انت ما تعتلي هم، لك هي تفكر بس لمجرد التفكير انه تقرب على ليان. خلص اتركيها علي. هيك امنت فيكي. ايه مثل ما عم بقول لك، خلص اذا بدك اي شيء ثاني رجع حاكينا. شكرا على اتصالك، bye. Surprise. ايه احلى surprise. ايه شو هاد؟ فعلا اليوم انا اسعد يوم بحياتي. وانا مشتاق لك وزعلان منك. ليه baby؟ لاني ما بقدر احضر الحفلة. طيب شو اعمل، هيك حظك. بعت لي حمى، بعرف انه اليوم حتغني وانا بتمنى انه اكون معك، بس شو بدي ساوي؟ يا حبيبي لو انه ساعة واحدة، عم بقول لك الليلة بدي غني ومحضر لك غنية بدي اهديك اياها. Baby لا تقهرني، يعني انا مقهورة من غير شيء. طيب شوفت عينك ليك ما هديوا التليفونات، اسمع صوتي، يعني تحديدا اليوم ما بقدر اطلع قبل ال11، شو اعمل؟ يعني ما في امل ولا 1%؟ ولا نص بالمية. بس بتعرف يعني انا حكون حواليك وانت عم تغني عم بسمعك، يعني روحي هيك حتكون هيك حايمة حواليك. طيب ما راح اعطلك اكثر انا على كل حال، بس خلص الحفلة بحاول احكيكي. Okay baby. Alright? Alright. Bye. Bye.